رجعت وما قدرت احمل زعلها، قبل لا تنجرح ويضيع عملها. رجعت لها وراي حكاية الناس، وتحملت العواقب من نجلها. عفت جروح عندي وياهن اسرار، وما عارف جروح الرايح لها. رحت لها لان مو انا اللي يبيع، وزلات المقابل يستغلها. رجعت لها وقلت يلا الصلح خير، وقلت ما خشن الروح على خلها. بعدني العشرة بيهم ضال دخان، واقول من ارجع العشرة اشعللها. تخيلت من اجيها قبالي شو تقول، واذا دمعت يمش راح اقلها. قدرت ابتسامتها على ملقاي، وبديت ارسم على الواهس شكلها. رجعت وكون ما راجع تمنيت، وقلت يا ريت لو ما واصل لها. فهمت طيبتي وشف الصلح ثار، وتصورت راجع حتى ذلها.